تشوفوا وعمره ما خانكم ولا اشتكى منكم. قلبي قلبي ليه تخونوا تخونوا وعمره ما خانكم ولا اشتكى منكم. تبيعوا وعمره ما باعكم ولا اشتكى منكم. قلبي قلبي ليه تخونوا. okay، صفقوا له صفقوا له. زين، عندك شعر؟ شعر ما عندي والله. ما عندي. ما عندي. وما تعرف تمثل؟ لا اعرف امثل. يلا. بس ما احكي، ما ضامن شعر صديقتي. شنو يا ضامن صديقتك شعر؟ هو مال على البدر هسه هذا طيته. اي. ما هو اصلا هذا مطروح يعني بالتلفزيون. اي يعني. هذا طيته لصديقتي، هديته لبنت عمتي. ها يعني اليوم هديت لي اياه من خلال لا الشاشة؟ اول البارحة. ها اي بس اليوم راح اعطيه له على الشاشة. على الشاشة اليوم. هسه انت وجه لي اياه من خلال الكاميرا. شو اقول له يعني؟ يعني رسالتك الها مثلا. اريد اهدي هذا الشعر لحبيبتي. اي البنت عمتي يعني. نعم. انا احبها هواية وارتاح لها. نعم. وخال عيني عليها يعني انا وياها شغلات وحكي وسوالف بيناتنا. وما عندي غيرها، ما احب غيرها. ان شاء الله يا ربي تسمعك اليوم. ان شاء الله. وان شاء الله تشوفك واكيد راح تفرح. والله انا احبها واموت عليها. لانه قلبك طيب انت وعلى نياتك تحكي، فاكيد انت تحبها فعلا بالصدق وطيبة، وان شاء الله هي راح تسمعك. وانا احبها يعني، وانا احبها وهي تحبني. اي يوم نوبات اروح لها اسلم عليها، عمتي تقول لي ظلتها. وين؟ اي عادي عادي. okay. اخطبها، راح اخطبها. ان شاء الله. حلو، يلا راح يخطب. راح يخطب، شجعوه صفقوا له. ان شاء الله يا رب. okay، ان شاء الله نتمنى لك كل التوفيق حبيبي. رسالة ما نعطيها. ها؟ هسه بعد عندك سؤال صغير. السؤال تامر الامر. السؤال.